السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. صديقي طالب تالتة إعدادي، إزيك عامل إيه؟ يا رب تكون بخير وفي أحسن حال. والنهارده هنتكلم عن الدرس الأول عندنا من الوحدة التانية، واللي بيتكلم عن السلالات البشرية في العالم. فربنا خلق البشر كلهم مختلفين في الصفات الظاهرية، فلما تيجي تبص حواليك كده بعض الناس هتلاقي بشرتهم لونها سودة، وهتلاقي الشعر بتاعهم كده مجعد. دول كده إحنا بنقول عليهم سلالة زنجية. ولما تيجي تبص حواليك تاني هتلاقي ناس تانية بقى لون بشرتهم بيضة، وكمان شعرهم اصفر، وكمان عينهم ملونه كده. دول بنقول عليهم كده سلاله قوقازيه. ولما تيجي تبص تاني هتلاقي عمك بولس كده، هتلاقيهم كلهم شبه بعض، عينيهم ضيقه جدا، وكمان شعرهم ناعم جدا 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 يعني، وكمان بشرتهم كده صفرة. دول كده بنقول عليهم سلاله مغوليه. يبقى دلوقتي عندنا ثلاث سلالات: سلاله زنجيه، سلاله مغوليه، سلاله قوقازيه. ولكن يا مستر انت عمال تقول لي سلاله سلاله سلاله، هو يعني ايه كلمه سلاله؟ بص يا سيدي، كلمة سلالة دي قال لك دي شوية مجموعة بشرية بتكون متشابهة في الصفات الجسمية الخارجية، زي مثلا البشرة أو مثلا الشعر أو مثلا الأنف. دي كده بنسميها كلمة سلالة. يعني شوية ناس كده بيكونوا متجمعين مع بعض، شوية الناس دول بيكون عندهم نفس الصفات، عشان كده قلنا عليهم كلمة سلالة. يبقى يعني ايه كلمة سلالة؟ هتقول له كده مجموعة بشرية تتشابه في صفاتها الجسمية الخارجية. هي بقى السلالات دي نشأت امتى وجات ازاي؟ بص يا سيدي، في اواخر عصر كده اسمه عصر البلايستوسين، وده عصر قديم جدا جدا جدا. بدأ الانسان اللي هو ينتشر في كل قارات العالم، ولكن خاصة قارات العالم القديم. وبعد لما انتشر في كل قارات العالم وبدأ الانسان اللي هو يستقر في البيئات المختلفة، وكمان بدأ اللي هو يتأثر بالبيئة اللي هو قاعد فيها، وكمان البيئة دي بتؤثر فيه، لحد لما ظهر شوية حاجات بدأوا اللي هم يختلفوا في الصفات الوراثية. والاختلافات دي كانت مثلا طول القامة أو لون البشرة أو مثلا شكل العين أو الأنف أو حجم الرأس. يبقى دلوقتي لما يجي يقول لك في الامتحان بما تفسر نشأة السلالات البشرية، وهقول له كده بسبب انتشار الإنسان في كل قارات العالم وخاصة قارات العالم القديم، وبدأ الإنسان يستقر في البيئات المختلفة، وبدأ يتأثر في البيئة والبيئة تؤثر فيه، وبدأ يظهر اختلاف في الصفات الوراثية، زي مثلا طول القامة أو لون البشرة أو شكل العين أو الأنف أو حجم الرأس. دي كده بالنسبه لي نشأة السلالات البشريه ونشأت امتى. يبقى دلوقتي احنا عندنا ثلاث سلالات بشريه: سلاله زنجيه وسلاله مغوليه وسلاله قوقازيه. طيب بص يا سيدي، هناخد اول حاجه وهندرسها فيها وهي نسبه كل سلاله في العالم، وتاني حاجه المميزات بتاعتها، وتالت حاجه الاقسام بتاعتها. اعمل جدول لذيذ بقى كده معايا. دي سلاله هي سلاله زنجيه، سلاله مغوليه، سلاله قوقازيه. واول حاجه هنتكلم عليها طبعا وهي نسبتهم منتشره قد ايه. وقال لك ان السلاله الزنجيه اقل واحده منتشره في العالم، يا دوبك هي 10% بس من سكان العالم. رقم 2 عندنا هي السلاله المغوليه، ودي بتكون 40% من سكان العالم. واكبر سلاله بقى منتشره لحد دلوقتي وهي السلاله القوقازيه، قال لك ان هي نسبتها في العالم 50% من سكان العالم. ودي كده كانت اول حاجه موجوده معانا وهي نسبتهم في العالم. طيب المميزات بقى بتاعت السلاله الزنجيه، قال لك ان هي البشره داكنه، بشره سوداء جدا، وكمان الشعر كده هتلاقيه شعر مجعد، والانف بتاعه كده انف عريض، وكمان الشفاه بتاعته شفاه كده غليظه. دي كده المميزات بتاعت السلاله الزنجيه. يبقى اي حد عليه نفس المواصفات دي تبع السلاله الزنجيه على طول كده. بس هو حد بقى يتنمر على حد، انتوا عارفين طبعا ان التنمر حرام، عشان بس يعني نكونوا على نور كده، تمام. وتاني سلاله هنتكلم عليها طبعا وهي السلاله المغوليه. بص يا سيدي، بالنسبه للسلاله المغوليه بيقول لك كده ان البشره بتاعتها لونها صفراء، بشره صفرة كده، دي سلاله مغوليه. وتاني حاجه عيونها منحرفه مش قليله الادب، يعني منحرفه عادي، اللي هي العيون بتاعتها تكون مشدوده كده. تاني حاجه عندنا بيقول لك ان الشعر بتاعهم لونه كده بيبقى اسود، يعني بيكون لونه اسود كده وناعم جدا جدا جدا. طبعا كل البنات بتحلم ان الشعر بتاعها يبقى عامل كده، انا عارف ومتاكد يعني. والتالت حاجه معانا وهي السلاله القوقازيه، بيقول لك كده ان المميزات بتاعتها ان البشره بتاعتها لونها كده بيضاء ورديه، يعني بشره بيضه جدا جدا جدا. وكمان قال لك ان الشعر متموج ده اللي هو مش ناعم جدا، تمام، وعمال يعني ايه موجه كده زي موجه البحر. ثالث حاجه قال لك ان الشفه بتاعتهم يعني بتكون رفيعه جدا جدا. ودي كده بالنسبه لمميزات السلاله القوقازيه. يبقى كده دلوقتي خدنا المميزات بتاعتها، واخر حاجه هناخدها وهي الاقسام. وبالنسبه للاقسام بتاعت السلاله الزنجيه، واول قسم عندنا من اقسام السلاله الزنجيه وهي الزنوج السودانيون، ورقم 2 البنتو، ورقم 3 النيليون الحاميون، ورقم 4 الأقزام، ورقم 5 البوشمان والهوتنتوت.
ده كده بالنسبة للأقسام. أول حاجة قول معايا: الزنوج السودانيون تن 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 تن، النيليون الحاميون تن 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 تن، البنتو والأقزام تن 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 تن، البوشمان والهوتونتوت تن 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 تن. يبقى دي كده أول حاجة عندنا وهي أقسام السلالة الزنجية. رقم 2 عندنا وهي السلالة المغولية. أول حاجة رقم 1 أقول له كده الإسكيمو، ودول بيكونوا قاعدين في شمال كندا وألاسكا. ورقم 2 الهنود الحمر، ودول بيكونوا عايشين في الامريكتين. ورقم 3 وهي التانجوس، ودول بيكونوا قاعدين في سيبيريا، اللي هي سيبيريا اللي هي موجوده عندنا تمام، اوب ويانسي ولينا اللي هي السهول الشماليه اللي انت اخدتها في الدرس الاول. يبقى دلوقتي اقسام السلاله المغوليه هقول له كده الاسكيمو، دول قاعدين في شمال كندا والاسكا. رقم 2 الهنود الحمر، ودول قاعدين في الامريكتين. رقم 3 التانجوس، ودول قاعدين في سيبيريا اللي هي السهول الشماليه. رقم 3 بقى وهي السلاله القوقازيه، دول قال لك ان الاقسام بتاعتهم قاعدين فين بالظبط. بص يا سيدي، من ضمن بقى الاقسام بتاعت السلاله القوقازيه وهي سكان حوض البحر المتوسط، ودول بيشملوا العرب. العرب، ايوه العرب، ما تتصدمش، العرب تبع السلاله القوقازيه. طيب تمام ماشي. رقم 2 وهي عدد كبير من سكان جنوب افريقيا. ورقم 2 المجموعه القلبيه، ودول موجودين عندنا في غرب ووسط قاره اوروبا. يبقى المجموعه القلبيه دول غرب ووسط قاره اوروبا. ورقم 3 قال لك كده المجموعه النورديه الشماليه، ودول قال لك ان هم بيمثلوا معظم سكان دول شمال اوروبا. يعني هي باينه نورديه كده كده، اصلا السلاله القوقازيه دي بتكون سلاله يعني ايه بيضه، فنورديه بيضه، فالاثنين لاقيين على بعض يعني. تمام تمام. رقم 2 وهي جبال الألب، ما هي جبال الألب دي موجوده عندنا في قاره اوروبا. يبقى دلوقتي ادام هي موجوده في قاره اوروبا والسلاله القوقازيه موجوده في قاره اوروبا، يبقى اقول له كده تبع السلاله القوقازيه. ودي كده كانت اول حاجه عندنا وهي النسبه. رقم 2 المميزات. رقم 3 وهي الأقسام. تعال بقى ناخد تواجد كل سلالة موجود فين، وكمان توزيعها في القارات موجود فين بالظبط. السلالة الزنجية قال لك ان هي بتكون منتشرة في كل قارات العالم، ولكن القارة الرئيسية اللي بيكون موجودة فيها بكثرة وهي طبعا قارة أفريقيا. ده كده أول حاجة. هقول لك دلوقتي على توزيع الزنوج اللي موجودين عندنا. بيقول لك ان هي منتشرة في كل قارات العالم، ولكن أكتر قارة هتلاقي فيها زنوج وهي قارة أفريقيا. تمام تمام. 70% من قارة أفريقيا دي بتكون زنوج. يبقى أول حاجة عندنا عشان ما تتلخبطش، 70% من قارة أفريقيا دي بتكون زنوج. إنما بقى في العالم كله 75% من الزنوج اللي موجودين في العالم كله موجودين في قارة أفريقيا. تمام كده؟ طب أنا اتلخبطت مش فاهم حاجة. بص يا سيدي، العالم كله بيكون موجود في زنوج، ولكن 75% من اللي موجودين في العالم كله دول موجودين في قارة أفريقيا. تمام كده؟ تمام. انما سكان قاره افريقيا بقى ذات نفسها قال لك ان 70% من السكان بتكون زنوج. ودي كده كانت بالنسبه للزنوج في قاره افريقيا، موجوده يعني في الخريطه على الحته دي كده بالظبط كده اهي. دي كده بتمثل الزنوج. يعني لو شاور لك على الحته دي كده وقال لك سلاله ايه، هتقول له كده سلاله زنجيه. رقم 2 بيقول لك يا سيدي ان هي موجوده في قاره افريقيا عند دائره الاستواء، يعني قريبه كده من دائره الاستواء. قال لك كمان ان هي موجوده في جزء صغير كده من قاره اوروبا، وكمان في الامريكتين، وكمان في استراليا، وكمان في اسيا. وفي اسيا تحديدا هتلاقيها موجوده في جنوب شرق الهند. يبقى كده توزيع السلاله الزنجيه موجوده في كل قارات العالم. تمام. ولكن بتتركز التركز الاساسي في قاره افريقيا. تمام كده؟ تمام. طيب فين بالظبط بقى في قاره افريقيا؟ هقول له كده قريب من دائره الاستواء. تمام تمام. ولكن بيقول لك هم الزنوج راحوا امريكا اصلا ازاي؟ كان في حاجه كده زمان كان اسمها تجاره العبيد، كانوا بيبيعوا ويشتروا في الناس. فقال لك ان امريكا خدت شويه ناس من افريقيا عشان يروحوا ويشتغلوا هناك بمزارع القطن وكمان قصب السكر اللي الاوروبيين عملوها هناك. فعشان كده بقى بيقول لك ان هو حصل عدد كبير جدا من الزنوج على جنسيات الدول الاوروبيه اللي هم هاجروا ليها. يعني الزنوج لما راحوا هناك في الامريكتين خدوا الجنسيه اللي موجوده هناك. فهنا بقى يجي لك سؤال مهم جدا، يقول لك كده بما تفسر انتقل عدد كبير من الزنوج الى الامريكتين. هقول له كده بسبب تعرض عدد كبير منهم للهجرات الإجبارية القسرية ضمن تجارة العبيد التي كانت سائدة في الماضي للعمل بمزارع القطن وقصب السكر والتبغ اللي عملها الأوروبيين. ودي كده كانت بالنسبة لإزاي الزنوج راحوا أصلا للأمريكتين. تمام تمام. تاني سلالة بقى معانا طبعا عايزين نعرف هي موجودة فين بالظبط. بص يا سيدي، قال لك إن السلالة دي أكتر حاجة موجودة فيها ومنتشرة فيها ان هي قاره اسيا. قال لك ان هي بتتركز بكميه كبيره جدا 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 في قاره اسيا. يعني مثلا في الجزئيه دي كلها كده لو جه سالك في الامتحان هتقول له كده سلاله مغوليه.
طيب فين بقى في اسيا بالظبط؟ بص يا سيدي، اول حاجه هتقول له في الصين، وكمان في كوريا، وكمان في اليابان ومنغوليا. يعني اي حد عينه ضيقه هتقول له كده سلاله مغوليه. وطبعا انت عارف ان الصين وكوريا واليابان ومنغوليا كده كده اصلا عينهم ضيقه، فهتقول له موجوده في الاجزاء دي. رقم اتنين قال لك ان هي موجوده كمان في جنوب شرق القاره وسيبيريا. وطبعا سيبيريا دي اللي هي السهول الشماليه اللي فيها اوب ويانس ولينا اللي احنا لسه قلنا من شويه في الدرس الاول. تمام تمام. وكمان قال لك ان هي منتشره في بعض مناطق في الامريكتين. يعني الجزئيه اللي فوق دي كده، الحته اللي فوق دي كده، دي سلاله برضو مغوليه، والجزئيه اللي تحت الصغيره دي برضو سلاله مغوليه. ده كده بالنسبه لانتشار السلاله المغوليه. في واحد تاني بقى يسالني يقول لي يا مستر ازاي بقى ان الجنس المغولي ده 40% وهي اكتر حاجه موجوده فيها قاره اسيا، يعني مش منتشره في قارات كتير او مش منتشره في كل قارات العالم؟ طب اشمعنى بقى؟ وطبعا الاجابه على السؤال ده اقول له كده لان النسبه الكبيره من سكان الصين ودول شرق وجنوب شرق اسيا من السلاله المغوليه، والاجزاء اللي انا لسه ذاكرها لك حالا دلوقتي دي بتكون اجزاء كبيره جدا جدا جدا. يعني مثلا دوله الصين دي دوله كبيره قوي. فهنا لو جالك سؤال في الامتحان يقول لك كده بما تفسر تزيد نسبه الجنس المغولي عن 40% من سكان العالم، هقول له كده لان النسبه الكبرى من سكان الصين ودول شرق وجنوب شرق اسيا هم من السلاله المغوليه الصفراء. ده كده بالنسبه لتاني سلاله عندنا وهي السلاله المغوليه. طيب هي السلاله بقى القوقازيه منتشره فين؟ بص يا سيدي، اول حاجه بتنتشر في قارات العالم المختلفه زي مثلا قاره اوروبا، قاره اسيا، الامريكتين، استراليا، افريقيا. وقال لك كمان ان هي بتنتشر في شمال الصحراء بالدول العربيه. ولكن اكتر مكان بيكون موجود فيه السلاله القوقازيه وهي طبعا قاره اوروبا. يبقى قاره اوروبا اللي هي الجزء ده كده لو شاور لك في الامتحان هتقول له كده سلاله قوقازيه. وكمان الجزء ده كده اللي هي جزء من قاره افريقيا اللي هو الجزء الشمالي ده، دي برضو سلاله قوقازيه. وكمان لو شاور لك هنا في وسط وجنوب قاره امريكا الشماليه هتقول له برضو سلاله قوقازيه. دي كده اكتر الاماكن اللي هتلاقي فيها السلاله القوقازيه. تمام تمام. ولكن ملحوظه كده اقول لك عليها ان العرب دول من السلاله القوقازيه، ولكن بشرط. قال لك ان هم ليسوا من سلاله واحده، يعني كلهم كده مش من سلاله واحده. وطبعا ده كان بسبب الاختلاط بسلالات اخرى اثناء الفتوحات والهجرات على مر التاريخ. وده طبعا سؤال مهم جدا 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 بيجي لك في الامتحان. وكده احنا خلصنا التوزيع بتاع كل سلاله موجوده عندنا. نيجي بقى في شويه اسئله وشويه حاجات كده مهمه بتتكرر كتير قوي في الامتحان، وطبعا وهي السلالات في الوقت الحاضر يعني دلوقتي يعني. فبيقول لك ان السلالات كلها انصهرت واختلطت في بعضها كده، اتضربت في الخلاط. فقال لك ان كمان اختلفت كل الصفات الطبيعيه. وقال لك دلوقتي مفيش سلاله في العالم تعرف بالسلاله النقيه، ولكن الا في المجتمعات البدائيه المعزوله. يعني دلوقتي في المجتمع الوقت الحاضر بيقول لك ان مفيش سلاله بتعرف بالسلاله النقيه الا في المجتمعات البدائيه. يبقى ده برضو سؤال مهم جدا، يقول لك كده ما النتائج المترتبه على انصهار السلالات البشريه؟ هقول له كده ادى الى اختلاط الصفات الطبيعيه، فلا يوجد الان ما يعرف بالسلاله النقيه الا في المجتمعات البدائيه المعزوله. ولكن بقى تعالى نعرف ايه هي السلالات النقيه اللي موجوده في العالم في الوقت الحاضر يعني دلوقتي. بص يا سيدي، اول حاجه سكان غابات حوض الكونغو وصحراء كالهاري. وقال لك ان دول سلاله زنجيه قصيره القامه. قال لك ان دول ما اختلطوش باي سلاله قبل كده. يبقى اول حاجه عندنا من السلالات الزنجيه قصيره القامه اللي هي السلاله النقيه ما اختلطتش باي سلاله قبل كده، هقول له كده سكان غابات حوض الكونغو وصحراء كالهاري. رقم اتنين ودي سلاله مغوليه، ودي بتعيش في صحراء التندر البارده شمال كندا واسمها الاسكيمو. يبقى تاني واحده عندنا من السلالات النقيه هقول له كده دي بتبقى سلاله مغوليه وتعيش في صحراء التندرا اللي هي موجوده عندك في شمال كندا. رقم ثلاثة بيطلق عليها الهنود الحمر، ودي برضو سلالة مغولية بتعيش في الأمريكتين خاصة كده في غابات والجبال بتاعت أمريكا الجنوبية. رقم ثلاثة وهي الأستراليون الأصليون، ودي سلالة زنجية. يبقى دلوقتي لما يجي لك في الامتحان يقول لك كده إيه هي السلالات النقية اللي موجودة في العالم، هقول له كده عندك 2 زنجية وكمان عندك 2 مغولية. الاتنين الزنجية اللي هي سكان غابات حوض الكونغو وصحراء كالهاري، دي سلالة قالك زنجية قصيرة القامة. رقم 2 الأستراليون الأصليون، دي كده بالنسبة للسلالة الزنجية. وبالنسبة بقى للسلالة المغولية هقول له كده الإسكيمو، ودول موجودين في صحراء التندرا، وكمان الهنود الحمر ودول موجودين في الأمريكتين عند غابات وجبال أمريكا الجنوبية كده بالظبط تحديدا يعني. وفي سؤال مهم جدا بقى يقول لك كده لا توجد دولة في العالم يتكون شعبها من سلالة واحدة. طيب ايه الدليل بتاعك؟ بص يا سيدي،
هقول له كده الدليل الولايات المتحده الامريكيه، لان الولايات المتحده الامريكيه قال لك ان الشعب بتاعها بيضم سلالات مختلفه، بيكون فيها سلاله زنجيه، ودول جايين عن طريق الهجره الاجباريه من افريقيا اللي احنا اتكلمنا عليها من شويه. رقم اتنين السلاله القوقازيه، ودول بيكونوا سكان البيض اللي هم جايين من اوروبا. ورقم ثلاثة وهي السلاله المغوليه، ودول الهنود الحمر، دول بيكونوا السكان الاصليين. يبقى كده لما يجي لك في الامتحان يقول لك كده برهم لا توجد دوله في العالم يتكون شعبها من سلاله واحده، هقول له الدليل بتاعي حيث يوجد بالولايات المتحده الامريكيه سلالات مختلفه، سلاله زنجيه قادمون من الهجره الاجباريه من افريقيا، سلاله قوقازيه ودول السكان البيض القادمون من اوروبا، سلاله مغوليه ودول الهنود الحمر ودول السكان الاصليين. تمام تمام. طب اقول لك بقى بعد كده ان السلالات البشريه دي اصلها بيكون واحد، ولكن الاساس اللي هم قسموه عليه بيقول لك التقسيم ده كان على اساس ظاهري ولكن ليس جوهري. يعني ايه ظاهري بقى؟ يعني بص، قال لك ظاهري ده يعني الاشكال، الحاجات اللي هي الخارجيه، مثلا يعني لون الشعر، لون العيون، مثلا لون البشره وهكذا. ولكن قال لك مفيش سلاله بتكون اذكى من السلاله الثانيه، ولكن مفيش سلاله مثلا يكون عندها قدره على العمل والابداع غير السلاله الثانيه. لا، هو بيقول لك ان هو تم تقسيم السلالات البشريه على اساس ظاهري وليس جوهري. ظاهري دي يعني الحاجات الخارجيه، الاشكال الخارجيه فقط لا غير. ودي كده كانت اخر جزئيه عندنا في الدرس، وهي درس السلالات البشريه في العالم. وما تنساش ان انا عامل لك امتحان على الدرس اللي احنا اخدناه النهارده، ادخل وحل الامتحان ونزل الحل بتاعك على جروب الفيسبوك بتاعي طلاب مستر عمرو عبد العليم بسهوله. وما تنساش تعمل اشتراك في القناه لو انت لسه مش مشترك، وتفعل زر الجرس وتعمل لايك وكومنت وتقول لي فيه رايك. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. سلام.